وضحى، شتو ضحى تاني مطلعت لي هذاك ما بايش مين قسامو لاتينو هذاك، ملبست له هذيك البيجاما هذيك زرقاء يشوفوا فيها 25,000 واحد ويديروا لها كاع القلوبه، الله اعلم، وفي داخل الشومبرا وبالحجاب. شتو هما الشريعة الاسلام، الديانة ديالهم تاع المسيح ولا تاع اليهود ولا تاع اي عفسه. كاين ديانة فوق الارض هذه jamais تلقى هذوك الناس اللي عندهم الرمز يرمز كيما حنا نقولوا الحجاب ولا القميص ولا يطيحوا به، jamais. غير انتوما يا بني عداس، غير انتوما يا عرة الناس، كي ضحى التونسية، كي هذه نور الجزائرية، وكي هذوك، كي هذاك اللي هذوك تاني اللي يديروا عندهم عند الجيران عند المغرب، كاع كيما راكم يا عرة الناس.